هي هي وياها وي وي وياها 16 مرة اويلي. سلامتك. شنو سلامتك؟ ايش بيك؟ هسه قاعدة ما تشوفين ايش يسوون؟ ايش يسوون؟ ملتهين بهاي لعبه الجولتشي. يا جولتشي. شو اسم اللعبة؟ البوبجي بابا البوبجي. وش مالها تقول لي بوبجي؟ انا مو نبهتكم 100 مرة هاي اللعبة والموبايل لا تسموا بيديكم، شلون انا ادق على راسي شو فهموني؟ هاي اللعبة انا مسحتها، منو نزلها مرة ثانية؟ بابا اريد اقول لك فد شيء الصدق الصدق. إيه؟ رحت لوائل ابو الموبايلات. إيه؟ وقلت له ينزل لي اللعبة لان احنا ملينا من اليوتيوب ونخلص دراستنا من الاونلاين، شو نسوي؟ نقعد شوي نلعب بوبجي. حلو، نخلص من الاونلاين نلعب بوبجي. ما عندك طابوقه؟ لا لا. ما تبيعين طابوق؟ على كيفك. بلوكه؟ على كيفك ابو جميل. شلون انا بابا هاي اللعبة تسوي مشاكل، ياما بيوت تخربت من وراها. صح. مو صحيح؟ صحيح. ياما ناس سرقوا، ياما ناس قتلوا، ياما ناس انحرفوا عن الطريق، فاهمين؟ لحقين انه بهاي الجوج جوج جوج البوبجي البوبجي دمرت من وراها اللعبة. على كيفك بابا عافية. بابا عافية، خلينا شوية متونسين. بابا شنو؟ شكو يحكي؟ ليش تخليني من نلعب بالموبايلات؟ بابا سمو كل اصدقائنا عندهم موبايلات ويلعبوا البوبجي. اي بابا. ابني ما يخالف، بس مو 24 ساعة. يا نسمة. على كيفك. في ذو العز. على كيفك. احكي لك همي. على كيفك. مو يجون عندنا خطار؟ سلام عليكم، كل واحد ياخذ ركن، تقول عبالك وها وراح يقتلني والطيارة ما ادري ايش بيها والمدري ايه، يا هاي حاله، يا هاي عيشه، يا نزمه، يا هاي عيشه. الهداوه الهداوه يا ابو جميل، ماكو شيء ينحل بالعصبيه. لا تنسى الاشتراك والاعجاب في قناة شهاب الفضائية.